السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكل من انضم إلينا جديدا على قناتنا. إذن سيكون هذا أول درس في سلسلة ال1000 كلمة شائعة في الفرنسية مع تركيبها في جمل. سنبدأ في هذا الدرس بأهم 20 فعل نستعمله يوميا مع تركيبها في جمل. هذه الجمل هي عبارة عن الأفعال التي نقوم بها يوميا، les activités quotidiennes. les activités quotidiennes، الأعمال أو الأنشطة اليومية. نعم، هذا الدرس خاص بالنسبة للمبتدئين، يعني المبتدئين في الفرنسية سيهمهم كثيرا هذا الدرس. إذا أحببتم أصدقائي أن تتابعوا معنا هذه السلسلة ولا يفوتكم أي درس منها، لا تنسوا أن تشتركوا بالقناة، وأهم شيء أن تضغطوا على الجرس الصغير حتى لا يفوتكم أي درس من هذه الدروس. إذن أصدقائي، إذا كنتم مستعدين فلنبدأ. se préparer. se préparer يستعد. après avoir mangé, je me prépare. après avoir mangé, je me prépare. بعد أن آكل أستعد. بعد أن آكل أستعد. se reposer. se reposer يرتاح. je me repose l'après-midi. je me repose l'après-midi. أنا أرتاح بعد الظهيرة. s'ennuyer. s'ennuyer يمل. je m'ennuie quand je n'ai rien à faire. je m'ennuie quand je n'ai rien à faire. أنا أمل عندما لا أجد ما أفعل. s'amuser. s'amuser يستمتع أو يمرح. je m'amuse le week-end. je m'amuse le week-end. أنا أستمتع آخر الأسبوع. se déshabiller. se déshabiller يخلع الملابس، هي عكس s'habiller. je me déshabille avant de dormir. je me déshabille avant de dormir. أنا أخلع ملابسي قبل النوم. se baigner. se baigner يستحم. الفرق بين se baigner و se doucher التي رأينا قبل، وهي أن se doucher استحمام سريع. le douche يعني استحمام سريع، أما بالنسبة ل se baigner نستحم لمدة طويلة. quand on veut se laver rapidement, on prend une douche. je me baigne le soir. je me baigne le soir. أنا أستحم في المساء. s'endormir. s'endormir ينام. je m'endors vite. je m'endors vite. أنا أنام بسرعة. se coucher. se coucher ينام أو يذهب لينام. الفرق بين se coucher و s'endormir التي رأينا قبل، وهي أن s'endormir يغفو. commencer à dormir يبدأ في النوم. أما بالنسبة ل se coucher وهي عندما نذهب ونستلقي في السرير لننام. s'allonger pour dormir. je me couche assez tard. je me couche assez tard. أنا أنام جد متأخر. أنا أنام جد متأخر. se souvenir de ou se rappeler. se souvenir de ou se rappeler ont le même sens. Ces deux verbes ont le même sens. هذان الفعلان لهما نفس المعنى، بمعنى يتذكر. se souvenir de. je me souviens de ce qu'il m'a dit. je me souviens de ce qu'il m'a dit.
أنا أتذكر ما قاله لي. بمتابعتكم لهذه السلسلة أصدقائي سيتحسن مستواكم في الفرنسية بإذن الله، وسيصبح لديكم حصيلة لغوية كبيرة وجد غنية تعينكم في تقدمكم في اللغة. أتمنى أن يكون أعجبكم الفيديو أصدقائي. إذا كان كذلك لا تنسوا أن تضغطوا لايك للفيديو وأن تشاركوه مع الأصدقاء كي تعم الفائدة. إذا أحسستم أنكم لم تتمكنوا من استيعاب جميع الكلمات بشكل جيد أعيدوا استماعها لمرة أخرى حتى تتركز في أذهانكم. والسلام عليكم.